موضوعنا اليوم في حكاية جزائرية القتل الخطأ. درت حادث مرور وتسببت في موت كاش واحد، قتلت واحد ماشي بالعاني ومن هذاك الوقت وانت مدمر، دخلت الحبس على جال القتل الخطأ ومن نهارها وحياتك ماشي كيما بكري. إذا عندك ما تحكي في الموضوع أبعث لنا SMS على الرقم 05 60 11 56 94 فيه الاسم، اللقب وموضوع الحلقة، ولا على صفحة الفيسبوك لقناة شروق بلوس.